ماما ماما ماما، عايز ايه؟ فين هدومي؟ في الغسالة. ماما فين هدومي يلي عايز اخرج بيهم؟ بالغسالة يا ابني، النهاردة انا حطيتهم. طب ماما فين تيشيرتي الاحمر؟ برضو بالغسالة. طب فين الجينز بتاعي؟ برضو بالغسالة. طب اطلع ازاي انا دلوقتي؟ بالبوكسر ولا بالبروتيل ولا ايه؟ البس اي حاجة في الخزانة وخلصني. الله يسامحك يا ام.